معكم خالد كوافير، غادي نبين لكم les chaînes TV تاعنا، les films تاعنا العرب هادو، tournage كي داير، لقطة مؤثره، زعما لقطة مؤثره، يبغوا ياثروا، زعما هكا تشوف واحد يبكي ويتاثر به. ما كانش comédien في الجزائر، ممثل يبكي direct، ما عندناش. tournage كيش tournage؟ عندك حبه بصله وعندك اللي رابو بها، اسمها rappeur، ماشي rappeur تاع oui كينيك سي oui oui، هذه هي اللي رابو بها. وعندك طبسي كي دير لقطة بيتصرا، ديك اللقطة يتورنو فيها 2 minutes ولا 3 minutes. شي يديرو؟ واحد بيتاثر مع وحده، زعما هكا كيما الفيلمات تاعنا هادو الشكل وكاع، يكذب حبه بصله تكون مجهده قاطعه، كي يدير يهود كيما هاك، يبدا يرابي ويهود عيناه في الاخر كيما هاك. هادي واقيلا محال نبدا نبكي parce que علاش؟ البصله شوية ناقصه. صافي، الا كانت اللقطة فيها 2 دقائق وبصله عيانه، الا قالك 10 كيلو تاع بصله ويلا بكيت، فهمتني؟ دوك نبكي روحي وندير لكم فيلم نقول لكم كيفاش يتورنوها. صافي، قريبه قريبه نبكي. oui المخرج، قريبه نبكي، اسمح لي دقيقه. هذا كون ما تبكيش، كون ما تبكيش المخرج يحاوزك. راك تندب انت، ماشي راك تبكي. قرب لي العينية، راكم تشوفوا. لقد أحببتك من قلبي لأنك منذ أن رأيتك الصباط تاع البالون ما ولاش يجي قدي في كراعي، ولا أدخل إلى البيت ليس لأنني لأن أنك جميلة، لأن أبي أنظر إلى الدموع. أيها المخرج، هل تستضيفوني معك؟ هاكا هذا الدمعة، هاكا يتورنو فيلمات في الجزائر. ما كاش اللي يبكي direct. صافي، نتوما les comédiens صفر، ça y est. بصل. نتوما les comédiens بصل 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 بصل، ça y est، شم البصل.